واش ضروري خاص تكون عندي شركة باش انني نسجل العلامة التجارية ديالي؟ هذا السؤال كيتطرح عليا بزاف في الخاص وفي التعاليق، واليوم جيت باش نوضح لك اش خاص يكون عندك باش انك تسجل العلامة التجارية ديالك. اول حاجة خاص يكون عندك اسم لهذه العلامة التجاريه، وهذا الاسم خاصك تختاره بعنايه. خاص الاسم يكون مطابق لل domaine او لل niche اللي غدير فيه العلامة التجارية ديالك. بحالاش؟ مثلا غدير ال cosmétique، خاص الاسم يكون كيوصف هذاك ال domaine ديال ال cosmétique، ماشي دير اسم كيوصف مثلا الملابس وبغيتي ديروا العلامة التجارية ديال ال cosmétique. ثاني حاجة خاصك تصمم لوغو احترافي، ومن الاحسن تشوف مصمم اللي غادي يصمم لك هذا اللوغو باش يكون تابع l'identité visuelle، تابع الهوية البصرية ديال العلامة التجارية ديالك. ثالث حاجة غادي خصك غير la carte nationale، البطاقة الوطنية ديالك، باش انك ممكن انك تسجل العلامة التجارية ديالك. وضروري اهم حاجة وهو انك تشوف مكتب خاص تسجيل العلامات التجاريه، وبهذه الطريقة غادي تكون حميتي العلامة التجارية ديالك، وما يمكنش لاي شخص انه يستعمل العلامة التجارية ديالك، اللوغو او الاسم، باش انه يروج او لا يبيع الخدمات او المنتجات ديالك.